إنجازا كبيرا بتأهلها إلى الدور الربع النهائي في مباراة أمام منتخب إسبانيا. مباراة انتهت في وقتها الأصلي والإضافي بالتعادل السلبي 0-0 وذهبت إلى ركلات الترجيح وفاز المنتخب المغربي ب3-0. طبعا سجل للمغرب عبد الحميد صابيري وحكيم زياس وأشرف حكيمي، وأهدر فقط بدر بانون. إسبانيا لم تسجل أي ركلة، أهدر كل من بابلو سارابيا وكارلوس سولي وبوسكيت اللي ضيعوا ركلات الترجيح. ما حسمت المواجهة بعيدا عن ركلات الترجيح؟ الصمود المغربي، لأنه على الورق ربما منتخب إسبانيا أفضل بكثير، ولكن منتخب مغربي كان بشكل مميز في الكثير من كان فيها ردات فعل متميزة أيضا. عرف كيف يلعب، عرف كيف ينظم صفوفه على الخطوط الثلاث. اليوم بادئ العيان أن المنتخب المغربي إلا ساكريفي اون لين، يقولها لا لين داتاك، لعب بدو لين ميليو تيران طري با افيك اون ديفونس طري باس، كتلة منخفضة في يعني على الأقل في 25 متر، باش ما نقولوش 30 متر، كانوا في 20 25 متر ينتظروا في الإسبان داروا المباراة اللي لازم يديروها، ولكن في غياب قناص اللي يقدر يسرق الكرة. نتحدثوا على مرابط، نتحدثوا على الوناهي، نتحدثوا على كذلك الملاح، ولكن رومان سايس كيفاش كان يخرج في الوقت المناسب، القائد الفريق كيفاش يخرج في الوقت المناسب ويطغى على اللاعب، خاصة عندما يدخل مراتا ليكثر التحركات في وسط الدفاع باش يبين اصحابه في الانترفال. قوة اسبانيا ما هي؟ لما تغلق لها اسبانيا الخط الانترفال تاع 30 متر تاع الهجوم تاعهم ميتة اسبانيا، لان ما عندهمش لي زيلي بزاف دو او نيفو كيما زمان. عندهم دو بون زيلي كيما فورلان ولا اولمو، ما راهمش واحد ضد واحد باش يدريبلي ويدخل، صعيب جدا عليهم. اليوم المغرب لعب بطريقه ذكيه، لعب كما قلت انت بامكانياته. هل لديه اسلحه هجوميه حتى يفرض نفسه او يفرض طريقته على المنتخب الاسباني؟ لا. هل يستطيع المغرب ان يلعب بطريقه يعني تخليه يمتع جمهوره؟ لا. زيد على ذلك تفضل زين وقال على الديال علاش يكونوا كثير للمغرب؟ باسكو هي اللي قبلت المباراه، هي اللي عطات الكره الاسبان. انتم ديروا اللعب، انا نتحمل عبء المباراه. ولكن في بعض الاحيان ما يعرفه الكثير من التقنيين، لما تتحمل كثير عبء المباراه لازم يكون عندك الوناهي في وسط الميدان. لما مرابط يغفل ولا يخرج هو يعرف كيفاش لا كوفرتور. وين يلعب الوناهي؟ وين يلعب؟ شكون جابوه؟ يلعب في اونجي، جابوا سعيد شعبان رئيس الجزائر. سعيد شعبان هو طلعوه من المغرب. هو لا ماشي من المغرب، كان يلعب في فريق صغير في ناسيونال اللي اسمه اس افارونش ولا افارونش جا في ناسيونال. جابوا سعيد شعبان لان في اونجي كاين هذا مع الوناهي. اي وناهي كاين لاعبين اللي يلعبوا في اونجي. كان هو بوفال. هو بوفال كي قبل حسين كمل واش قال عليه انريكي، قال لهم حياتي كاع كره قدم. على ما كان يلعب في البارسا، يلعب في الريال، يلعب في الروما، يعني يعرف شنو عنده العمل. قال لهم في حياتي شفت رجل لا يتعب ولا يكل من الركض. عمك حكيم واحد كيركب كثير، جرى 14.9 تقريبا 15 لعب 120 دقيقة. فيه لقطة نعم راوغ كل اللاعبين الحق داخل 18 متر، عاود هجمة مرتدة، هو عاود رجع في 25 متر، هو عاود ادى الكرة. قال لهم مستحيل شفت لاعب. نعم هذه صحيح. ثم هاريكي قال لهم صحيح ان المنتخب المغربي قالوا ولكن لديه فرديات، لعب بامكانياته. زد على ذلك ماذا نقول عن حارس المرمى في كرة القدم؟ 50%. اليوم بونو 90%. شئت ام ابيت يا اخي في مباراة اخرج كرتين هدف. لكن حاكي واش نقولوا احنا مؤمن اصحابه وصلوا واش نقولوا احنا كذلك، ما نكذبوش. المنتخب المغربي ما خلاش المنتخب الاسباني يخلق. اكيد احنا كي تجي تشوف 1000 تمريره، ولكن الفرص ماشي كثيره بزاف. ما فيش اليوم المنتخب الاسباني لم يخلق فرص عديده باش تسمح لك تسجل اهداف. كان تخوف كبير بدنيا، لان غلق عليه ما خلالوش مساحات. لما توخر للوراء
بقى لك 16 متر فيه الحارس يتدخل صح يولوا لي زيسباس على بالي ريدوي يتقلصوا كثير. دعنا نستمع الى دقيقه فيما يخص اللاعبين اللي انت قلت ماشي سهل الجريسمون تدخل خرج فيزيكمون سي ان ريسك ثاني تلعب مع اسبانيا فيزيكمون مونطال كونسونطراسيون كانت البركه كانت وحده تاع بولوني ما شفتش الناس كيفاش القائم الذي رد في الدقيقة 119 القائم، ولكن كذلك بونو ضيع المنتخب المغربي. لا المهاجم الثاني اللي دخل هو سيمون دار ماري ريفلكس بيت يعني هذاك هدف. جميل. دعني استمع الى مدرب المنتخب المغربي الركراكي ماذا يقول عن هذه المواجهة. Historique pour le Maroc, c'est historique pour l'Afrique. Je crois que depuis 2010, personne n'avait atteint les quarts de finale. On avait dit qu'on était venu pour représenter l'Afrique, pour dire que notre niveau avait augmenté. Vous avez vu aujourd'hui sur le plan tactique, je pense qu'on a été énorme. On n'a rien laissé aux Espagnols, on a beaucoup couru, ils nous ont beaucoup fait courir. J'avais prévenu qu'ils allaient attendre la faille. Ils ont des situations, on en a aussi. Je vais leur dire que depuis le début, on est en mission. On a compris, ils ont compris en tout cas qu'il fallait être ambitieux, il fallait arrêter d'avoir des complexes. On a des joueurs qui jouent au très haut niveau. Et voilà, maintenant on va savourer, c'est ce que je vais leur dire. Et à partir de demain, on se remet au boulot. Et il faut être ambitieux. واقعي الى درجه كبيره. واقعي وطموح. قال لك اليوم نجحنا، قالوا واش حقوا اللاعبين خلاص، قالوا لا، قالوا انا نرفع من سطح من سقف الطموح باش ما نقعدش نقول لي جوار خلاص حقنا ربع النهائي يعطيكم الصحه. قال لك خليونا ما لي كومبلكس يعني عقده. حنا حنا كعرب كافارقه عندنا هذه تاع الحمد لله انا لحقنا كارفينا لا باس. لا، لازم ديما تكون امبيسيو. لما تجي اللاعب تقول له انا حكوك دافريك باش ندير يعني الوصول الى ابعد نقطه ممكنه. انت راك تريب في الجروب تاعك، ما راكش جايب خبر، تروح لكم ديما تصير باري. صح هذا عنده دي زارغيمون. اليوم شفنا دي زارغيمون تاكتيك كيما قاسم مقبل، كيما اللي شفنا الجزائر 2014 وحتى في 2019 لما ابهرنا الافارقه ومن بينهم المغاربه الذين كانوا معنا هما والتوانسه وخوتنا المصريين كانوا منبهرين بالمنتخب الجزائري في صحيح حقيقه لو جو اللي وريناه. منتخبات المغرب العربي دائما في المباريات قويه لان المغرب عنده بزاف الفنيات والمهاره. لاعبين يعني تقنيين كي تعطي له الكره نشوفوا نعطيك في 40 دقيقه ولا نص ساعه الاولى كان الضغط تاع المنتخب المغربي. كيفاش كان يتنفس؟ بوفال يشد كره، بوفال يجيب مخالفه، زياس يجيب مخالفه، لان لازم لك لاعبين اللي يحكموا شويه الكره. لكن نعاود نولي ركراكي قال لك مباراه تكتيكيه من طراز العالي. ونعم باش تخلي انت منتخب كيما اسبان اللي شفت اللاعبين نتاعو كيف واحد اثنين يطلبوا الكره يتحركوا الاظهره يصعدوا، ولكن ما قدرش يخلق فرصه عادي لان التنظيم التكتيكي دائما كان كما يقول لك دقيق جدا. كل الخطوات اللي كانوا يديروها جماعيه، لان هذا التنظيم لازم من كل اللاعبين جماعيا. وكاين اللاعبين اللي يخرجوا دائما على الخط، تلقى لاعب اللي يدير لا كومبونساسيون، دائما واحد يغلط كي لي بيستون تاع السياره، واحد يطلع واحد يخرج. مسير جيد في البلوك يعني هل نعم مسير جيد. تغييراته دائما تكون مليحه، اختياراته للبدء دائما تكون مليحه. شفنا وين صابير يدخلوا مباشره في لقاء ثاني بعد اليوم ما دخل باش يكمل المباراه. دائما يعرف شكون اللاعبين اللي يبداو، لاعبين اللي يكملوا، تغييرات في الوقت يعيش المباراه. شفناه دائما ما يعمل الفريق الخصم تغيير يعمل هو كذلك تغيير. شفناه كيفاش عايش المباراه، جاي يعمل تغيير في بالاريتي على ما اظن، من بعد قال الحاكم توقف ما زال شويه. يخير دائما يلعب على هذوك الجزئيات اللي يخلوه دائما عايش في المباراه. هذه هي. انا نظن اليوم قدموا مستوى جماعيا وفرديا كبير، خلاهم يفوزوا يعني بجدارة على المنتخب الإسباني. كنت تتوقع تأهل المغرب؟ لا. ما الذي فاجأ؟ هل فاجأك اليوم منتخب المغرب أم أنه لن تلقى المباراة إلى المستوى الكبير؟ صح؟ لا، مباراة لم تكن يعني المباراة التي كنا ننتظرها، ولو يعني قولوها الإسبانيين. نظن النتيجة الأولى اللي ربحوا فيها ب7-0 نظن كانت مخطئة للجميع، يعني سي فوس ايماج
يعني اللي خديناها على هذا المنتخب الاسباني. الجميع كان يظن ان هذا المنتخب قوي، ولكن لا رياليتي ان هذا المنتخب نظن عنده نقص تجربه كبيره، لاعبين صغار، لاعبين اللي ما عندهمش هذيك الحنكه اللي تخليهم. اليوم نظن حكيم لما تشوف يعني لا فيزيونومي تاع المباراه، شوف سبحان الله كل الارقام الا يعني الشيء اللي في كره القدم اللي سينيفيكاتيف واللي يخليك تفهم علاش يعني المنتخب المغربي ربح على المنتخب الاسباني. شوف الاسبانيين 1019 تمريره، المنتخب المغربي 305. الاسبان في القذافات 16 قذفه، ولكن شوف في لي ديوال المنتخب المغربي ربح 60 ديوال ل 49 الا للمنتخب المغربي. هذا واش يبين ان يعني شوف كما قال لك حسين، شوف الارقام يعني تعطيك اجابه لواش فسر حسين يعني كيفاه يعني عطى الاناليز تاعو تاع المقابله. اليوم لما تشوف كيفاه يعني الكتله تاع المنتخب المغربي اللي شفناه يعني ولو قعد في الوراء في بعض الاحيان كان عنده مرتدات، وان كان قادر ايضا يعني يسجل على المنتخب الاسباني لولا لينيفيكاسيتي اوفونسيف تاع المهاجمين تاعهم يعني امام المرمى. ولكن الاسبانيين اليوم نظن يعني دخلوا في البياج هذاك، لان شوف الركراكي كما قال لك يعني قال كلمه، قال لك نحلموا ونامنوا باحلامنا، لان كان على باله انه حلم، ولكن هذا الحلم جسده فوق ارضيه الميدان. على باله انه تغامر وتخلي مساحات ضد منتخب قوي كالاسبان سيسجل عليك، يعني ليس هدف، اهداف واهداف. وهذه وشنو هالزين؟ هذه قراءة جيدة. هذا واش قلت؟ هذا واش تعرف تقيم فريقك والفريق الخصم. شو هو يعرف ان فريقه ما يقدرش يقاوم ابدا، يعني عكس واش شفنا سويسرا. شوف لو لا ليس نفس الشيء، لان شو سويسرا والبرتغال شو اوروبيين حسين يعني منتخبين اللي عندهم يعني يلعبوا يعني زون ابيتيود دو جوي، ربحوهم باربعه. ما عندهاش بزاف الدوري الاوروبي. سويسرا يعني تقريبا شحال من خطره ربحت البرتغال. ولكن شوف اليوم هذه مباراه اخرى، ولكن لما تولي لمباراه يعني اسبانيا والمغرب نظن يا با فوتو. شوف منتخب على باله باللي انه يغامر، انا نعطيك الكره ونسجل عليه. هو على باله لو يغامر يعني في لقطه من لقطات سيسجل عليها. فكرنا هذه المباراه مباراة تشامبيونز ليج، انتر مع انتر مورينيو صح، وايتو لعب تقريبا كمدافع ايسر ضد برشلونة. لا ولكن اليوم لما تشوفهم يعني كيفاه دافعوا، المهاجمين كانوا يدافعوا داخل يعني داخل منطقة 18. سيد حكيم البلوك شوف اليوم سجلت هكذا دقائق، كاين 6-7 مرات وين لقينا الخط الخلفي تاع منتخب الاسباني رودري ولابورت في 30 متر، والبلوك الاسباني على تقريبا خطين ب4-5-1 او 5-4-1، كل خطره على حسب لاعبين كيف يمشوا. لو كان تحسب بين اللاعب الاول مدافع الاول والمهاجم ما كاش اكثر من 15 متر، يعني خطين متقاربين كثير باش ما يخلوش لي زانترفال وما يخلوش المسافات بين الخطوط، لان اللاعبين الاسبان معروفين انه يتنقلوا ويطلبوا في لي ريكتونغل وفي لي كاري دائما في الفراغات ويلعبوا الكره. المنتخب المغربي يلعب على قدرات لاعبيه فقط، لانه لما تقيس بين المغرب واسبانيا ربما اسبانيا افضل على الورق. مباراه تكتيكيه كبيره. جاي